عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. كما كنقول لكم ديما الصحه هي اهم حاجه. البنات اليوم غادي نمشي ندير شوبينغ لولدي، حيت حوايجو كلهم صغاروا عليه. يعني ما عنده ما يلبس، دونك غادي نمشي ناخذ ليه هكا دي تيشيرت ولي شورت هكا ديال الصيف. وغادي نديكم معايا، غادي نمشي لسونطر تاشفين. غادي نوريكم لي ماغازان اللي فيهم لي بري شويه مزيانين، كيديروا دي بروموسيون زوينه. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يتقداو لوليداتهم ما كيعرفوش في لي مارك اللي يمشيو يتقداو منهم تيكونوا على بورتي زعما دو تو الموند، يعني يكونوا رخاص، دي بري ريزونابل، وكيديروا دي بروموسيون زوينه، حيت اصلا دابا هذا راه وقت ديال لي سولد. ايوا البنات، دابا غنديكم معايا وغادي نكتشفوا مع بعضياتنا لي بروموسيون اللي كاينين ولي سولد اللي كاينين وتا لا كوليكسيون اللي كاينه. يلا ما تزابيوش. المهم بنات، هنا راني وصلت لسونتر تاشفين. لقيتو عامر، انا ما تخيلتش انني غيكون عامر، زعما نلقى خاوي مينو. كان العكس. صافي طلعت الفوق. غادي نمشي نبدا بلا مارك ليفتيز، نشوف واش عندهم لي سولد، واش كاين شي حاجه مزيانه، وابخي نشوف شنو كاين. المهم نضرب دويره وانتم معايا، ضربوا معايا نتوما تشوفوا شنو كاين. زوينه، عجباتك يوسف؟ المهم البنات، البارح جيت عيانه ما قدرتش نكمل لا فيديو. قلت اليوم ضروري نشارك معكم المشتريات اللي شريت لولدي، باش نتوما يعني تكون عندكم فكره اللي بغى يمشي يشري لوليداتو يعرف فين يمشي، المهم يشوف لي برومو اللي كاينين ولا كوليكسيون اللي كاينه. فوالا غنبدا لكم بهذا البولو. فوالا زوين، لا كاليتي زوينه. هذا خديته من ديفاكتو ب 90 درهم. مشيت ليفتيز ما لقيت فيها والو، فريمون ما فيها حتى حاجه، كلشي خاوي، ما عندهمش، عندهم غير لي سولد وداكشي اللي زوين كله. كاين عندهم دي زارتيكل اللي زوينين، ولكن
ما عرفتش لا كاليتي ديال هذاك التيسو ما عجبنيش. صافي مشيت لديفاكتو. ديفاكتو فيها لو شوا حتى هما عندهم لي صول زوينين. فوالا خديت لي هاد التيشيرت حتى هو زوين، شفتو هذا 79 درهم حتى هو ديال هادو راه نوفل كوليكسيون، هادو راه ماشي سولدي، هادو راه البخي نورمال ديالهم، شفتو. وخديت لي هاد الشورت ديال الجين زوين، هذا داير 199. وخديت هذا فن عرفتي تيسيو والله حتى واعر وزوين بزاف. هذا حتى هو راه نوفل كوليكسيون، خديته ب 59 درهم. هذا راه ماشي سولدي حتى هو، يعني لي بري فريمون ريزونابل. هذا بغيت نلبسو ليه مع هذا، مع هاد الشورت. فوالا زوين، تيجي سليم شويه من هنا لتحت. الشورت هذا داير 249 درهم، ولكن زوين زوين. فوالا خديت لي عاوتاني هاد التيشيرت، شفتوا اللون ديالو لا كولور زوينه. هذا خديته لي حتى هو ب 79 درهم، حتى هو ماشي سولدي. وخديت لي هذا بازيك ولكن زوين، التيسو ديالو حتى هو زوين صراحه، كلهم زوينين. حتى هو 59 درهم، حتى هو راه ماشي سولدي، نوفل كوليكسيون. يعني بغيت نوريكم بان يعني واخا بلا لي سولد لا مارك ديفاكتو كتبيع داكشي زوين يعني، ولي بري زوين ورخاص. يعني في عوض بنادم ما يمشي، كاين اللي كيسمع المول تيقول ما نمشيش للمول فيه داكشي غالي هكا ما نقدرش وهكا. بالعكس يعني تقدري تاخدي حوايج زوينين وكاليتي زوينه وبثمن قل ملي غتاخدي برا، تمشي للقيصريه ولا تمشي زعما شي بلاصه هكا على برا عاديه، تقدري تاخدي بثمن اكثر، فهمتوا. فوالا كاين عاوتاني هذا حتى هو عجبني شويه سبور زوين، كيعجبني هذا الستيل، لقيته غير باغازاغ صراحه. هذا داير 129 درهم. وكاين عاوتاني هذا هكا كان البحر، ولا هادو كيعجبوني حتى هما زوينين خفاف بالنسبه للبحر. هذا داير 69 درهم، شفتوا زوينين والله الا التيسو ديالهم فن زوين بزاف. وخديت لي هاد الشورت تقريبا، هذا راه بحال الكغي وبحال الكغي وبحال داك سميتو نفت كاع، بحال الكغي وبحال النوار. هذا بلو، خديت نفس لاكوب حيت لاكوب ديال هاد الشورطات زوينين كيجيو واعرين في اللبسه. هذا داير 199 درهم، الكغي بوحدو يدير 249 درهم. فوالا شفتوا. فوالا خديت لي هادي بيجامه هي والشورت، فوالا هي والشورت ديالها كتمشي انصامبل، 169 درهم. صافي لقيت هادو هكا جوكينغ، سروال ديال الجوكينغ زوين، واخا راه سخون دابا راه ماشي وقتو دابا، ولكن عجبني وخديته 169 درهم. فوالا شتي حتى هما كيجيو زوينين هادو. خديت حتى هذا خفيف شويه، هذا يقدر يلبسو دابا حيت خفيف، الثوب ديالو بارد بزاف. حتى هذا زوين، هذا خديته ب 79 درهم حيت خفيف، شفتو زوين. ايوا هذا سروال حمقاتني لا كولور، هاد لا كولور كتعجبني، واللي ما عندوش هاد لا كولور دونك شفتو عجبني، ولكن راه سخون، هذا راه ماشي ديال دابا. هذا كما قلت لكم هاد لا كولور زوينه. فوالا شتي الثوب واعر. 199 درهم حيت هاد لا كولور قليل فاش كتلقايها، ما كتلقايهاش ديما، داكشي علاش خديتها، غنمشي وقتو دابا خديتها. صافي البنات وخديت ليه السبرديله حيت شفتها السبرديله
درت لي سبرديله من اديداس، مشيت لبلانيت سبور ديال تما ديال تاشفين، حتى هما دايرين لي سولد. مي هاد السبرديله اللي خديت لي انا ما فيهاش لي سولد. فوالا هادي شتي زوينه براتيك سهله دغيا كتلبس. شتي شتو شتو باردون ماشي من اديداس، حيت خديتها من نيو بالانس، لا مارك نيو بالانس، حيت اديداس ما لقيتش فيها لا بوانتور نهائيا ديالو. دونك دزت لنيو بالانس نيت في بلانيت سبور وخديتها. فوالا ها هو الثمن ديالها ب 595 درهم، ما فيهاش لي صوت. صافي هادشي اللي خديت البنات. فوالا هادشي اللي خديت قلت نشاركو معكم باش نتوما تستافدوا شويه. ومهم دابا البنات غادي نصاوب واحد البقلاوه بغيت نشاركها معكم حتى هي، كتجي واعره. انا كنحماق على البقلاوه، وصراحه كنت شحال هذه ما كنتش كنصايبها، كنت كنشريها وكنشريها بثمن طالع بزاف، حيت كنشراها من دي ريستورون ديال تواركا تيبيعوها غاليه بزاف. دونك تعلمت نصايبها ولات كتجي واعره كما قلت لكم، ولات كتجي واعره وبمقادير اللي هي سهله بزاف. المهم البنات انا غادي ندوز معكم نوريكم مقادير بطريقه سهله بزاف حتى نتوما غتوليو تصايبوها، انا متاكده حيت زوينه بزاف كتجي. صافي نتلاقاو في الكوزينه. فوالا البنات هنايا غادي كما كتشوفوا درت الزيت في المقله. الزيت خاص تكون بارده اللي غنقليو فيها اللوز، ما تكونش سخونه باش ماشي يتحمر لنا على برا ومن الداخل يبقى خضر ما يجيش زوين ما يجيش مقرمش. ديما خاصها نديرو اللوز في الزيت تكون بارده. صافي غادي نقليوه في الزيت ونحاولوا اننا ما نحمروش مزيان حيت مازال غيطيب في الفران، مازال غيزيد يتحمر شي شويه في الفران، يعني نديرو حسب الفران. صافي غنخليوه يتحمر. وغادي ناخذ 250 غرام ديال الزبده، انا كناخذ هذه بدويه زوينه نوعيه جيده. تندوبوها حتى كتذوب مزيان، ومن بعد نحيدو منها هذيك الروه اللي كتكون فيها نصفيوها. خصنا نحيدو منها حتى داك الماء اللي كيبقى لتحت داك اللبن، نصفيوها وعاد نستعملوها. فوالا البنات ها هو بعد ما ان اللوز تحمر لينا، شفتوا اللون كيفاش تيجي غير مذهب، ما كيجيش محمر مزيان. فوالا كيجي مذهب. صافي كنخليوه يبرد. بعد ما برد تنطحنوه بليتو، ماشي كنطحنوه غير كنهرمشوه، كيجي مهرمش، ما كنطحنوش مزيان حتى كيتميل، غير كنهرمشوه. فوالا كيجي على هذا الشكل هكا مهرمش. صافي نديرو في هذا البول حيت كبير الاخر جاني صغير. صافي وغادي نضيف ليه واحد المعلقه تاع القرفه، ونضيف ليه تقريبا نص كاس معمرش ديال الزهر. صافي وغادي نخلط كلشي، باش يندمج. وعاد غادي نعمر بالورق. البنات هذه هي الورقه اللي غادي نستعمل، ورقه ديال البسطيله ديال الفيلو. كتباع في المتاجر الكبرى في بحال كارفور ومرجان، كتباع ب20 درهم. هي خصكم تحاولوا عليها حيت دغيا كتقطع وما خصهاش تنشف، خصكم ديروها في واحد المنديل وتغطيوها حتى كتبغيو تستعملوها، لحقاش دغيا كتنشف ودغيا كتقطع. خصكم تحاولوا عليها.
هنا انا خديت هاد الطاوه هذه حجم صغير بلوتو متوسط. غادي ندهنو بهذيك الزبده. بيان سور الزبده راه حيدنا منها الرغوه داك اللي كتكون الفوقانيه، ولا كندهنو طاوه كامله بالزبده، دهنوها مزيان صافي. كنبداو ناخذوا الورقه وكنسرحوها على الطاوه وتندهنو كل مره كندهنو حيت هي كتبغي الزبده بزاف. فوالا شتيكم قلت لكم خصكم تحاولوا على الورقه لحقاش بزربه كتقطع. ايوا كنبقاو ندهنوها ورقه مورا ورقه. ومن بعد تنلوحوا فوق منها هذاك اللوز اللي ديجا كنا هرمشناه، وعاوتاني تنديروا الورقه ومن بعد كنقطعوها عاد كندخلوها للفران. بنات صافي هنايا راه سالينا. دابا جات المرحله ديال اننا خصنا نقطعوها، ضروري خصها تقطع تدخل الفران حيت ما يمكنش طيب عاد نقطعوها، ما يمكنش. دونك غادي دابا انا غادي نقطعها على شكل مربعات، وانتم تقدروا ديروا الاشكال اللي بغيتوا. البنات اللي غنوصيكم عليه هو ان الموس اللي غادي تقطعوا به يكون موس يعني مزيان، يكون حاد باش ما يعذبكمش في التقطاع ويقطع لكم مزيان. صافي غنبقى نكمل على هذه الطريقه بحال هكا نقطعها حتى غادي نساليها كامله، وغادي نديرها في الفران يكون سخون على درجه حراره 180 درجه، ونخليها تتحمر مزيان. فوالا البنات صافي هي طابت تحمرات وخرجناها. انا غادي نستعمل هاد العسل نوعيه جيده. ملي كنخرجوها خاصها تكون سخونه. خاصنا نخويو عليها العسل ونخليوها، من الاحسن نخليوها انها تبات حتى الغد ليه عاد نقدروا ناكلوها. باش كتشرب وكتعلك من الداخل وكتشرب العسل مزيان، ونقدروا نذوقوها باش ما بغينا. انايا اكتفيت انني نخليها بحال هكا ما ذوقتها بوالو.
تقدروا تذوقوها بيستاج ولا تذوقوها نيت بداك اللوز، تخليو منه وتذوقوها على برا، كيجي منظر زوين. البنات وصلنا لنهايه الفيديو، ما نزيدش نطول عليكم اكثر من هكا. نتمنى انني نكون خفيفه ظريفه على قلبكم، وتكون لا فيديو عجباتكم. ولا عجباتكم ما تنساوش لي لايك ولي بارطاج، وخليو لي كومونتير زوينين ديالكم، وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف، والله كنبغيكم من القلب. ونتمنى ان نكون عند حسن ظنكم، وشكرا لكم بزاف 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 على المتابعه ديالكم ليا. وما تنسوش البنات تدخلوا عندي الانستغرام، راه غنخلي لكم في صندوق الوصف باش تعرفوا عليا اكثر. البنات دابا غادي نقول لكم بسلام عليكم، وتهلاو في راسكم بزاف بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، وخليتكم على خير. بسلامه.